والصلاة والسلام على حبيبه سيدنا ونبينا ومولانا وحبيبنا ومولانا ومولانا وراحة قلوبنا وسرور أبداننا وشافي يوم محشرنا ودافع بلائنا ودافع بلائنا ودافع بلائنا ونجانا وواقينا من عذاب الله محمد وآله وأصحابه أجمعين. ربنا هب لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أمرنا رفقا. ربنا هب لنا من أمرنا مرفقا. آتنا وميراثنا أنت وليي في الدنيا والآخرة. أنت حميمي في الدنيا والآخرة. أنت رفيقي في الدنيا والآخرة. اللهم قد غرقنا في وحد سواك، لكن الوجاء بفضلك وحبيبك العظيم أنكما تمكنا من الطرقات السفلى والنيران. اللهم ارزقنا حبك وحب نبيك العظيم وحب من حبك وحب نبيك العظيم، ولا تخيبنا ببابك يا حكيم فقط ہم کو سہارا ہے آپ کا یا رسول اللہ، یا چھوڑیے گا کبھی ہم کو خدا یا حبیب اللہ. اللهم انت حافظنا، انت ناصرنا، انت حادينا، انت راشدنا، انت دليلنا، انت ولينا. ارحم علينا ولا تعذبنا بذنوبنا، مبتلين بذنوبنا، ولا تسلط على الظالمين بذنوبنا، وكفر عنا سيئاتنا، هب لنا من لدنك الرحمة انك انت الوهاب، انت الوهاب، انت الوهاب. بحرمة النبي سيد الأبرار وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. یہ درود شریف جو پڑھا ہے جس سے 1200 ایک ایک کر کے جی حسن صاحب 5000 آگے ایک ایک کر کے جی 2000 عبد الخالق صاحب رحیم صاحب کسی کی کہہ رہے 15,000 جی 15,000 جی 76,312 15,000 ماشاءاللہ جزاکم اللہ. اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. آپ سب کو ڈھیروں ڈھیر رحمتوں برکتوں اور انعاموں سے نوازے. دین و دنیا میں کامیابی.